إلي من يجبلني وتخطاني ولم أنمي كلما أوغلت في حلمي خلتني أهوي على صنمي يستمد الوحي من ألمي ويبث الروح في قلمي آه يا أحبولة الفكري كم هفى طير ولم يطري مرحبا يا أيها الأرق فرشت أنسا لك الحدق لك من عيني منطلق إذ عيون الناس تنطبق لك زاد عندي القلق أنا عندي من الأسى جبل يتمشى معي وينتقل أنا عندي وإن خبى أمل جدوة في الفؤاد تشتعل يا نديمي وصب لي قدحا ألمس الحزن فيه والفرحة وأرى من خلاله شبحا من نتار الهم الذي طفحا في شباب مضيع هدري مثل عود خاو بلا وتر.